في قديم الزمان وفي فترة من الفترات اللي عدت على مكة، وأيام ما كانت قبيلة بني خزاعة هي المتولية أمر مكة والبيت الحرام، كان في طفل صغير اسمه زيد من قبيلة قريش. الطفل ده أبوه توفى وهو في سن الرضاعة، فأمه اتزوجت من رجل من بلاد الشام، فأخدها هي وابنها وسافر على بلاده. ولأن زيد اتربى وكبر بعيدا عن بلده وبلد أبوه وموطنه الأصلي، فأطلق عليه لقب قصي من القصور والبعد. لما كبر قصي وبقي شاب وبقي ليه كلمة مسموعة، أحس إن هو مضطهد من القبائل اللي كان عايش وسطيهم، وده لأنه ما كانش من نسله، فقرر إنه يرجع تاني على مكة. كان أيامها سيد مكة راجل اسمه حليل ابن حبشية. حليل ده كان عنده بنت اسمها حبيب، اتزوجها قصي وخلف منها 4 أولاد وبنت واحدة، وكان ليهم بنت تاني بس غير شقيقة من أم تانية. اللي يهمنا احنا في الموضوع كله من أولاد قصي وعبد مناف وعبد الدار. لما مسك قصي سيادة مكة كان ليه بعض المميزات أو مظاهر التشريف، زي مثلا انه بيكون رئيس دار الندوة، ودار الندوة هو دار المناسبات اللي كان بيتعامل فيه المناسبات المهمة الخاصة بالقبائل زي الافراح وجلسات الصلح والحاجات ديات. برضه هو المسؤول عن حجابة الكعبة، يعني هو المسؤول عن خدمتها وهو المصرح ليه فقط انه يفتح الباب بتاع الكعبة. كان من ضمن مظاهر التشريف برضه سقاية ورفادة الحاج، وده كان عبارة عن طعام وشراب بيتقدم للحجاج في موسم الحج. لما بيكون في حرب بيكون في راجل اسمه حامل اللواء أو حامل الراية، واللواء ده هو عبارة عن حربة بيكون مربوط فيها من فوق قطعة من القماش مرسوم عليها علم القبيلة، واللي ليه الشرف إنه يربط قطعة القماش دي في الحربة هو سيد القبيلة أو أي حد من أبنائه. عبد مناف كان ليه شخصية قوية وكان كلمته مسموعة في القبيلة، ولكن عبد الدار كان هو أكبر أخواته يعني البكر، فعلشان كده وصى قصي إنه بعد ما يموت السقاية والرفادة وجميع مقاليد الحكم تروح لعبد الدار بعد وفاته. ولأنه قصي كانت كلمته زي السيف على رقبة الكل سواء حي أو ميت، فأولاده سمعوا كلامه ونفذوا وصيته من غير أي مشاكل. وتمر الأيام ويتجوز عبد مناف ويخلف عمرو وعبد شمس والمطلب ونوفل، وفي نفس الوقت يتجوز عبد الدار ويخلف عبد مناف وعثمان والسباك وعبد آل عمرو. ولما يتوفى عبد مناف وعبد الدار يبدأ أولاد الاثنين يتخانقوا مع بعض على مناصب القبيلة، فاتقسمت قبيلة قريش الفرقتين. كانت هتحصل بينهم حرب كبيرة إلا إنهم قرروا يقعدوا مع بعض ويتصالحوا واتفقوا إنهم يقسموا مناصب القبيلة على بعض. فكانت السقاية والرفادة والقيادة من نصيب بني عبد مناف، أما دار الندوة والحجابة واللواء فكانت من نصيب بني عبد الدار. وأولاد عبد مناف عملوا قرعة ما بينهم، فكانت الرفادة والسقاية من نصيب عمرو، أما القيادة فكانت من نصيب عبد شمس. كان المعروف عن عمرو إنه بيهشم الخبز أو يفتت الخبز قبل ما يقدمه للحجاج، علشان كده أطلقوا عليه لقب هاشم. هاشم بطبيعة عمله كتاجر فكان بيسافر كتير. في مرة من المرات سافر هاشم إلى الشام، وبدل ما يرجع على مكة رجع على المدينة، وهناك اتزوج سلمى بنت عمرو بنت عدي من قبيلة بني النجار. فضل هاشم عايش في المدينة لفترة كانت مراته فيها حملت بولد، وقام هاشم مسافر مرة تاني لبلاد الشام في أرض فلسطين وتحديدا في غزة. يتوفى هاشم من غير ما حد من أهله يعرف حاجة عن مراته التانية اللي في المدينة. وفي سنة 497 تولد مراته طفل ذكر وتسميه شيبة، وده لأن كان في بقعة في شعر راسه كانت كلها عبارة عن شعر أبيض. فضل شيبة عايش في يثرب عند أخواله من غير ما حد من أهل أبوه عارف عنه أي حاجة. ولما كمل 7 أو 8 سنين سمع بيه عمه المطلب، وطلع فورا تجاه المدينة علشان يجيب ابن أخوه علشان يعيش معاه. أخذ المطلب شيبة وركب وراه على الناقة بتاعته وطلع بيه على مكة. بمجرد ما أهل مكة شافوا شيبة وهو راكب ورا عبد المطلب افتكروا إن عبد المطلب مشتري عبد جديد، فقالوا إنه عبد المطلب. وعلى الرغم من إن المطلب نفسه قال لهم إنه ده يبقى شيبة ابن أخي هاشم، إلا إن شيبة لبس في الاسم باقي عمره وبقي اسمه عبد المطلب. اتربى عبد المطلب وكبر في بيت عمه المطلب، ولما مات المطلب سيطر أخوه نوفل على أملاك عبد المطلب وأخذها منه بالقوة. فعبد المطلب راح لبعض الرجال من القبيلة وطلب منهم إنهم ينصروه على عمه، فهم رفضوا وقالوا إن دي مشكلة بينك وبين عمك وإحنا مش عايزين نتدخل وسطيكم. على طول عبد المطلب راح باعت رسالة لأخواله اللي عايشين في المدينة:
أول ما سمع خاله أبو سعد ابن عدي رسالة عبد المطلب أخذ معاه 80 رجل وقام طالع بيهم على مكة مباشرة. نزل في مكان اسمه الأبطح قريب من مكة، وهناك قابل عبد المطلب ورفض إن يروح لبيت عبد المطلب إلا لما يقابل نوفل ابن عبد مناف. كان نوفل قاعد في مكة وسط مشايخ قريش، وفجأة يدخل عليهم أبو سعد ابن عدي وقام مطلع سيفه وقال لنوفل: ورب الكعبة لئن لم ترد على ابن أختي أملاكه لأمكنن هذا السيف منك. فقال له نوفل: لقد رددتها عليه، وقام مشهد مشايخ القبيلة على الكلام ده. بعد اللي حصل ده طلع نوفل وراح اتحالف مع بني عبد شمس على بني هاشم. قبيلة خزاعة لما شافت أخوال عبد المطلب وهم بينصروه فقالوا: لقد ولدناه كما ولدتموه ونحن أحق بنصرته. فقاموا دخلوا دار الندوة وتحالفوا مع بني هاشم على بني عبد شمس ونوفل، والحلف ده هيترتب عليه أحداث مهمة زي ما نشوف في الأحداث اللي جاية. وبكده تكون الحلقة انتهت، ونكمل إن شاء الله في الحلقة اللي جاية. وما تنساش لايك وشير الفيديو. سلام. لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه، اللهم صل عليه. لما تيجي سيرة النبي نبدأها بالصلاة